السلام عليكم، تحياتي للجميع من السوق ربيعتي الصر. الرحبه ديال نعجات الوالدات والضرات بتاريخ 15 7 2026. نشد معكم هاد النعيجات، تبارك الله المليح، تبارك الله. وشنو عاطي في هذا خويا؟ تبارك الله، عاطي فيه 3500 درهم، 70000، تبارك الله. ضري ضارين تبارك الله على ميلاد. انتم كتشوفوا تبارك الله السليعه، الخيرات مولانا تبارك الله. وشحال البيع ديالهم اخاي؟ كيطلب فيهم 73، تبارك الله، 3650 درهم، 48. وهادو بحال بحال، 73000 ريال كيطلب فيهم. كاين السن ديالهم الثنيات والرباعيه والسداسيه. تما تبارك الله الخيرات مولانا، الله يسخر له، الله يجيب التيسير. اخويا، غدير شي مر ديالك ولا بلاش؟ ها ندير نشدو النميره ديال خوتي اللي عجباتو شي نعيجه من هذا. انتم السليعه تبارك الله مليحه، 06 07 10 26 05 51، هذه هي النميره ديالو. اللي غيصوني يصوني معقول اخوتي. الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر. شنو عاطي في هذا صاحبي؟ 65، هذا عاطيني فيه 65، 3250 درهم. شو دايرين في السن؟ ثلاثة ثنيات وحدة جامعة. ثلاثة ثنيات وحدة جامعة. وشحال البيع ديالو؟ كيطلب فيهم 70، 3500 درهم. ضارين ضارين تبارك الله، الله يسخر له، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر. تبارك الله، انتم كتشوفوا السليعه، الخيرات. شنو عاطي في هذا الخير اخويا؟ شنو عاطي؟ تبارك الله، عاطي فيهم 66، 3300 درهم. كدير نعيجه غير مليحه اخويا، ها كدير غير مليح. مليح كاين. تبارك الله. شحال البيع ديالو؟ 90000 باش قطعنا. قطعهم ب 90000 جمله. انتم كتشوفوا تبارك الله الخيرات مولانا تبارك الله، الله يسخر له، الله يسهل على الجميع. واش دايرين في السن اخاي؟ السن جامعي، الله يسخر له، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر. تبارك الله، انتم تشوفوا الخيرات ديال النعجه اليوم في السوق تيسا، الخيرات مولانا. شنو عاطي في هذا؟ 110. واخا تشدنا كاملين ما عليك. الله يحفظك. هانيه. نية. خصنا يشوفونا الناس نيه. مرحبا. 110، 5500 درهم. ضر على بنتها تبارك الله، عندها خروفه وضر على بنتها. وشحال البيع ديالها؟ كيطلب فيها 120، 6000 درهم. انتم كتشوفوا نعيجه تبارك الله مليحه، الله يسخر له، الله يسهل على الجميع، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر، الله يحفظك، الله يسهل عليك. شنو عاطي في هذا خي؟ 64. تبارك الله، دي عاطي فيها 64، 3200 درهم. شنو دايره في السن؟ سداسية. السن سداسيه، ضره يلا كتبين. وشحال البيع ديالها خاي؟ 74. كيطلب فيها 74، 3700 درهم. الله يسخر له، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر. تبارك الله، انتم كتشوفوا النعيجات، الخير د مولانا تبارك الله. شنو عاطي في النعيجات اخويا؟ الله يحفظك، الله يحفظك، الله يسهل عليك. 80 والدي عطينو 80، 4000 درهم. وشحال البيع ديالهم اخاي؟ لا ما نشدكش. كيطلب فيهم 85، 4250 درهم. تبارك الله، الله يسخر له، الله يسهل على الجميع. شنو دايرين في السنه اخاي؟ جوج ثنيات وجوج جامعات. جوج ثنيات وجوج جامعات. الله يسخر له، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر. تبارك الله، كيس اللي عليهم الخير هاد النعجه. شدوا معكم هاد النعيجات. شنو عاطي في هذا اخويا؟ اخويا. عاطين 50 50 اخاي. 50 50، 2500 درهم الوحده عاطينو في هادو. شو دايرين في السن؟ طالعين بالجموع. السن مطلعين الجموع ضارين. 19 اخاي. عوشر تبارك الله. شحال البيع ديالها؟ طالعين بشي 56 56. قطعهم ب 56، 2800 درهم الوحده. انتم كتشوفوا تبارك الله، الله يسخر له، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر، الله يحفظك. واش نعطي فن عايشه اخويا؟ 112 هذه كاينه اخويا، 112. 112. عندها جوج كور اخويا وغير 8. 5600 درهم، عندها جوج كوره والسن ديالها ثنيه. هي ومفرطه مسكينه. ياك صاغ الماكله. صغير الماكلة ولد عمي، عاد ثنيه مسكينه، عاد حويليه. السن ثنيه تبارك الله. شحال البيع ديالها اخويا؟ قطعنا له 130، ما عطاوهالناش. قطعه ب 130، 6500 درهم، عندها جوج كور اولادها. هذاك النبات داكشي. ياك تبارك الله، الله يسخر له، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر. نشدو واحد السليعه تبارك الله، بنت لي غزاله، نشاركوا مع الحباب. ها هي تبارك الله. شنو عاطي هذا اخويا الزاهي؟ عطاونا 86 جمله، عطونا 100. تبارك الله، 86 جملة وبالفرادي عاطينو 5000 درهم، 100000 تبارك الله. شو دايرين في السنة اخويا؟ كاين ثنيه وكاين رباعية وحده اللي جامعه ضارين. ياك كلهم ضارين الا وحده تبارك الله. وشحال البيع ديالها؟ انا نمشي 94 جمله. كيطلب 94 جمله، 4700 درهم. نعيجات تبارك الله ملاحي تبارك الله، الخير د مولانا، ال qualité تبارك الله. ياك هادي غتنية تبارك الله. والفرادي شحال البيع ديالها؟ الفرادي قلنا نمشي 120 الا جابها لنا. وبالفرادي كيطلب فيهم 120. الله يسخر له والله يسهل على الجميع. عطينو بالفرادي 100000 في الحبة باش تعرفوا. الله يسخر اخويا، الله يسخر. تبارك الله، انتم كتشوفوا الاجواء في السوق، ربيعتي الساعة عامرة ساونات، الخيرات النعجه، الخيرات مولانا تبارك الله. الله يسهل على الجميع يا رب. قولوا لنا كيف جاكم الاثمنه اخوتي ديال النعجه باش نعرفوا. بغيناكم تقولوا لنا كي جاكم الثمن. الله يسخر للجميع يا ربي. وتحياتي للحباب والاصدقاء داخل وخارج ارض الوطن، ودائما كنشارك معكم جد باش تعرفوا الثمن في واصل. هذه هي الاجواء تبارك الله في السوق، ربيع تيسا، عمالة التاونات.